يرقد مهاجر مات مصابا بأعراض حلم بالحياة. هنا في مقبرة كالاي بفرنسا لا أهمية لاسم أو تاريخ وفاة، تتداخل الحروف بالأرقام على شواهد القبور: سوريون، عراقيون، سودانيون، ماليون، إيرانيون، باكستانيون، أفغان، يرقدون متجاورين في مقبرة كالاي بعد أن قضوا نحبهم على بعد آلاف الكيلومترات عن أوطانهم وملاعب الصبا. فتى بعمر 18 يرقد بجانب شيخ سبعيني جمعتهما محنة اللجوء وحكاية وجع أشفق عليها الموت. أما هنا فيرقد طفل ولد ميتا تماما كحلم والديه بعد أن نكلت الحروب والفاقة والفقر بهم في بلدانهم الأم، فقرروا ركوب البحر الذي ابتلع بعض من نجا من ألم الحياة. وتلفظ الموج من لم تكتب له بعد نهاية قصة وجع اللجوء. الوصول إلى فرنسا وخصوصا ميناء كالاي ليس نهاية القصة، بل بداية بكل وجعها ومآسي تفاصيلها لمن انتهى به المطاف أشبه بالأسير في بقعة بشمال فرنسا أعدتها الحكومة لاستقبال اللاجئين بشكل مؤقت، وأطلق عليها حينها اسم الغابة قبل أن يفكك المخيم لينشأ بدلا عنه العشرات، فكان له من اسمه كل النصيب. غابة موحشة بين كل شجرة وأخرى بيت صفيح يذكر الهاربين بالعشوائيات البائسة التي فروا منها. هنا لا بأس بمقاساة شظف العيش بانتظار الفرج عبر التسلل لشاحنة في صندوقها الخلفي. قد تكتب الحياة للعشرات ممن قد يدخلونها خلسة لعلها تنقلهم إلى بريطانيا عبر بحر المانش، أو قد يكتب لهم الموت اختناقا حيث ظنوا أنه الطريق للعيش. أما الوسيلة الأخرى فركوب القوارب المطاطية لتعود الكلمة الأخيرة للبحر مجددا، ليختار من سيبتلع ومن سيلفظ ليتحول لناج آخر على شواطئ بريطانيا. والفارق بين الوسيلتين أن ركوب صناديق الشاحنات مجاني، لكن احتمال الموت أكبر. أما ركوب القوارب المطاطية فيقتضي دفع نحو 2000 يورو للمهرب، ما يجعل ميناء كالاي يعتبر ممرا بحريا بين فرنسا وبريطانيا، حيث تدخل مئات الشاحنات بعبارات متجهة إلى ميناء دوفر البريطاني، مرفأ القصص الحزينة غالبا أو قصص النهايات السعيدة نادرا. لكن قبل كتابة أي نهاية من الاثنتين هناك حبكة القصة وتطورات صراع أبطالها، حيث يضرب المهاجرون بالهراوات حتى وإن لم يفعلوا شيئا، فيكفي أن يمر مهاجر لجانب الطريق السريع ليتعرض للعنف باعتباره مشروع فار إلى بريطانيا، لتشمل الممارسات العنيفة من قبل الشرطة الفرنسية بحق المهاجرين الضرب بالهراوات وقنابل الغاز المسيل للدموع واستخدام الكلاب. كما لا تألو الشرطة والدرك الفرنسي جهدا لتفكيك أي مخيم للمهاجرين ينشأ في مدينة كالاي بعد نحو 5 سنوات على تفكيك مخيم غابة كالاي، إلا أن المئات من المهاجرين ما زالوا يتواجدون بشكل دائم على ساحل الشمال ينتظرون فرصة للعبور إلى إنجلترا. وكان آخر المخيمات المفككة ذاك المنشأ بالقرب من مستشفى المدينة، إذ كان يستخدمه المهاجرون كنقطة تجمع بانتظار فرصة لركوب أحد القوارب المتجهة إلى الساحل البريطاني. ورغم المحاولات المستميتة لإبعاد المهاجرين عن ميناء كالاي، لكنهم يعودون خلال النهار أو بعد بضعة أيام على أمل الوصول لبريطانيا، رغم استنكار الجمعيات الداعمة للمهاجرين استراتيجية الحكومة الفرنسية بالتفكيك المنتظم للمخيمات ومداهمات الشرطة وحظر توزيع المواد الغذائية، ما يفاقم الأزمة الإنسانية ويجعل حياة المهاجرين جحيما، إذ تقوم الشرطة الفرنسية بكل شيء لرصد المهاجرين
حيث يتجول الضباط بمنظار الرؤية الليلية على سواحل كاليه، ومن خلال المنظار تظهر المناظر الطبيعية في ظلال مختلفة من اللون الرمادي. وإذا كان شخص ما يختبئ في الأدغال حول الشاطئ فسيظهر بلون أحمر فاتح، عندها سيكون المهاجر صيدا سهلا. ومن لم يرصده المنظار، هناك طائرات استطلاع تجول ليلا ونهارا، إضافة إلى تقنيات متطورة وأجهزة استشعار تلحظ حركة أي مهاجر نحو الميناء. كاليه، حرب باريس ولندن. على الساحل الشمالي لفرنسا تقع مدينة كاليه ضمن أقليم بات كاليه، وهي إحدى ولايات الأقليم لكنها ليست الأكبر. وقد اكتسبت المدينة شهرتها بعد اتخاذها من طالب اللجوء كنقطة للانطلاق منها نحو السواحل البريطانية. فمنذ عام 1999 ازداد تدفق المهاجرين غير الشرعيين وطالب اللجوء إلى محيط مدينة كاليه في مخيمات مؤقتة يعيشون فيها قبيل محاولاتهم الوصول إلى الأراضي البريطانية. ويتصدر المهاجرون من سوريا وأفغانستان وإريتريا قائمة طالب اللجوء الذين سافروا عبر المدينة إلى بريطانيا. لطالما تسببت أزمة الهجرة عبر كاليه بتصعيد التوتر بين المملكة المتحدة وفرنسا، إذ تلقي بريطانيا باللوم على فرنسا لعدم بذلها الجهد الكافي بما يكفي لمنع المهاجرين من دخول النفق أو محاولات تسلق الأسوار المبنية على طول الحدود. وبحسب الشركة التي تشغل النفق بين فرنسا وبريطانيا جاتلينك، فإنها اعترضت أكثر من 37 ألف مهاجر حاولوا الوصول إلى بريطانيا عبر الشاحنات خلال النصف الأول من 2015. ومع حلول عام 2016 بدأ أن المشكلة بين البلدين بطريقها إلى الحل بإزالة السلطات الفرنسية المخيمات المؤقتة في غابات محيط كاليه، إلا أن المهاجرين تمكنوا في كل مرة من فرض إعادة بناء مخيمات جديدة تعود السلطات الفرنسية في كل مرة لتفكيكها وتوزيع من فيها على مراكز استقبال. وفي عام 2018 عادت أعداد قوارب المهاجرين المتجهة إلى بريطانيا لترتفع مجددا، على الرغم من التحذيرات المتكررة من قبل السلطات الفرنسية حول خطورة الرحلة التي ستعبر مياها شديدة البرودة ومليئة بالتيارات البحرية وتشغلها حركة سفن وناقلات تجارية كثيفة، إذ تم تسجيل عشرات حالات الوفاة إضافة إلى مفقودين كثر خلال هذه الرحلات. ومؤخرا أشارت الإحصاءات الفرنسية إلى أن 12,600 مهاجر تمكنوا من عبور المانش في الأشهر الأولى من عام 2021 مقارنة ب8,400 خلال عام 2020 بأكمله. وبينما تحاول الشرطة الفرنسية قمع من يحاول الفرار لإنجلترا ما يوقع ضحايا، ينفذ خفر السواحل الفرنسي في كل يوم عمليات إنقاذ، ما يجعل باريس توجه اتهامات للندن بأنها تضع كل المسؤولية على كاهل فرنسا، من دون أن تتخذ لندن أي إجراء لوقف حركة اللجوء إليها انطلاقا من فرنسا. بينما تؤكد بريطانيا أنها تدفع لفرنسا 62 مليون يورو للمساهمة في جهود مراقبة الشاطئ ومنع قوارب المهاجرين من المغادرة، فيما وبحسب بريطانيا تتبع فرنسا سياسة عدم اعتراض أو إعادة قوارب المهاجرين ما لم يرسلوا نداءات استغاثة. كاليه، للحلم بقية. رغم وجود حدود واسعة لفرنسا مع عديد الدول الأوروبية، إضافة إلى اعتبار فرنسا من الدول المانحة للجوء، إلا أن كثيرا من المهاجرين يفضلون جحيم كاليه لأنها أقرب نقطة برية إلى بريطانيا عبر كامل البر الرئيسي لأوروبا، إذ تبعد فقط 21 كيلومترا عن الساحل البريطاني، وهي مركز تجاري مهم حيث تمر ملايين الأطنان يوميا من البضائع من وإلى بريطانيا بالشاحنات والقطارات والسفن.
ما يزيد من فرص تخفي المهاجرين في هذه المركبات. ودافع المهاجرين للتجمع هنا والانتقال إلى إنجلترا فرص العمل الوفيرة فيها واللغة الإنجليزية الأسهل تعلماً واستخداماً، إضافة إلى عدم توفير الحكومة الفرنسية مأوى لطالب اللجوء ريثما تعالج طلباتهم. كما يعتقد بعض المهاجرين أن فرنسا ستعيدهم لأول بلد أوروبي مروا به التزاماً باتفاقية دبلن الموقعة بين الدول المانحة لحق اللجوء. وما يغيب عن كثير من المهاجرين أن خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي لا يعني خروجها من اتفاقية دبلن، ما يلزمها بإعادة طالب اللجوء حال بصم بدولة أخرى. ومع استمرار كتابة بعض النهايات السعيدة لمن يصلون لبريطانيا، يبدو أن الاتفاقات الأخيرة بين فرنسا والمملكة المتحدة، خاصة الخطط الجديدة لمراقبة الحدود ومضاعفة دوريات الشرطة على طول الساحل الشمالي في كاليه، وكذلك تركيب واستخدام معدات المراقبة عالية التقنية ونشر طائرات المراقبة والاستطلاع بتمويل إلى حد كبير من قبل الحكومة البريطانية، ستقضي على كثير من أحلام مهاجرين ما زالوا ينتظرون في جحيم كاليه، وتنشط أعمال مهرب البشر الذين ينهبون تحويشة عمر المهاجرين، وغالبا ما يتركونهم فريسة للبحر أو حرس الحدود.